شو. كيفك يا ميرا؟ منيحة يا أميرة. كيفك يا نزير؟ جوزك هيك بده يقضيها كل يوم على الجريدة؟ خلينا هلا بموضوعنا. خبريني، انت مع مين بكاس العالم؟ أنا أكيد مع الألمان، وأنت؟ أنا أكيد مع التليان، شو منك ملاحظة؟ بلا ملاحظة، بس حبيبتي قد ما كنت أنت متعصبة للتليان إيه؟ مش رح تكوني متعصبة قدي للألمان. لا حبيبتي، أنا متعصبة أكثر للتليان لدرجة ما بتتصدق. كيف يعني؟ يعني من كتر ما بحبهم للتليان خليت جوزي ربي شعراته مثل التليان. اف. ايه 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 ايه، نزلته 10 كيلو ليصير جسمه sympathique مثل التليان. ترويق اخذ عشاء معكروني، لازانيا، باستا، لك شو بدي خبرك، اكل التليان كله، لك حتى البيت كله مليته معكروني، التخت كله انتلى معكروني، الجواريب، الخزانات، البراد، وين ما كان ما في مطرح، لك حتى العلوم التليان اشتريتهم من كل المنطقة. إيه إيه. بس هيك يا أميرة؟ بس هيك، انه شو بده يعمل الواحد يا حبيبتي؟ صدقيني فيك تعملي أكثر من هيك بكتير. انه شو بدك تعملي؟ علم ألمانيا واحد ما في ببيتك. مزبوط، بس أنا من كتر حبي وتعصبي للألمان إيه؟ شوفي شو جبت أونلاين. هتلر؟ جوزك وين يا ميرا؟ بدلته على هتلر. اشلخ بدشن فاشن تفن بخن فخ. okay حبيبي، تكرم عينك. كتير سلبي شو.